الخير. انا النهارده حابه اعلمكم حاجه. طبعا الشتاء داخل وبيبقى فيه عندنا حاجات من الاصواف وسعت، زي انا عندي الايس كاب دي يعني من الغسيل اتمطت ووسعت. ساعات بيبقى كم من البلوفرات او اي حاجه، فانا هوريكم طريقه لطيفه قوي علشان تضيقي بيها الكم او اي حاجه صوف بسهوله. انا بدخل الخيط بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده. اوكي، وابتدي اشتغل في الخيط بتاعي بالشكل ده. يعني هدخل الابره بتاعتي كده. طبعا هتستغربوا ازاي الخياطه بتبقى ظاهريا كده وهتبقى باينه والكلام ده. لا، هي مش هتبقى باينه خالص. انا هوريكم ازاي. يعني انا عايزه اضيق الايس كاب ده لانه واسع، وساعات بيبقى فيه كم في البلوفرات واسع برضو من الاستعمال، او انه اتغسل بطريقه غلط والاصواف طبعا بتتمط. فانا هوريكم ازاي نضيق اي حاجه في الاصواف بسهوله. زي ما انتم شايفين انا طريقه سهله قوي بالشكل ده. طبعا مش مهم لون الخيط، يعني هتستغربوا ازاي لون الخيط ابيض والايس كاب اصفر. مش مشكله خالص لانه مش هيبان تماما. انا ماشيه بنفس النظام ده لغايه لما اوصل لاخر الايس كاب علشان اضيقه او علشان ارجعه لحجمه اللي هو كان فيه قبل ما يبوظ بالشكل ده. اوكي، هوصل للاخر خالص في المكان اللي هو في اعلى الايس كاب كده، وهبتدي اشد الخيط. طبعا احنا شايفين ان الخياطه ازاي باينه وظاهريه. هبتدي اشد كده بالشكل ده. شايفين الايس كاب اتضيق. طبعا هو محتاج يتكوي بس الخياطه مش باينه، والجزء طبعا اللي انا كنت عايزه اضيقه اختفى وسط الصوف. احاول اشد تاني كده. الخياطه خلاص مش باينه، ولا لون الصوف ولا لون الخيط اللي انا حطيته باين. طبعا هو محتاج يتكوي، بس انا وريتكم طريقه بسيطه جدا عشان تضيقي بيها الاصواف او ترجعي الاصواف لحجمها الطبيعي. يا رب الفكره تكون عجبتكم. ان شاء الله اشوفكم في فكره قادمه.